مرحبا أحبابي الأطفال، كيف حالكم اليوم؟ إن شاء الله بخير. رجعت لكم ماما حنان من جديد بفيديو جديد. اليوم الفيديو قصة كتير حلوة. اليوم بالقصة في كرة، خلينا نسمع الكرة شو عملت. أكيد هلأ أنتوا عم تستنوا أنتوا أصدقائكم الحلوين مثلكم عشان تسمعوا وتتسلوا مع ماما حنان. قصة الكرة الضائعة. في يوم من الأيام كان هناك أطفال يلعبون بكرتهم في الحديقة. كان من بينهم ولد يدعى عادل وبنت تدعى نورة. كانوا يركضون ويضحكون ويستمتعون. فجأة قفزت الكرة إلى جانب النهر وتدحرجت حتى سقطت في الماء. في تلك اللحظة جاء البط بوطي قال لهم: لا تقلقوا، سأساعدكم. كوك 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 كوك. طار بوطي فوق النار وغمس منقاره في الماء، وبعد قليل دفع الكرة بمنقاره نحو الشاطئ. صاح عادل: كرتنا كرتنا. حاول عادل ونورة إخراج الكرة ولكن النهر كان عميقا. صاح عادل ونورة: شكرا يا بوتي، أنت بطلنا. ابتسم بوتي وقال: يجب أن نساعد بعضنا بعضا، كوكو كوكو دائما. ومنذ ذلك اليوم أصبح بوتي صديقا للأطفال وكانوا يزورونه كل يوم في الحديقة. وهيك أحباب الأطفال، بوتي صار صديق الأصدقاء الحلوين اللي بيلعبوا تحت الشمس ومبسوطين وبيلعبوا وبيضحكوا كتير لأنهم فرحانين ببوتي لأنه شو عمل؟ ساعدهم. فهيك المساعدة والجماعة لازم تكون إيد واحدة عشان يساعدوا بعض وما يبعدوا عن بعض ولا يأذوا بعض، يفكروا بعض دايما بالخير، واللي بقدم خير دايما بيلاقيه قدامه. أحبابي الأطفال، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا واستفدتوا معي بهاي القصة. لا تنسوا تحكوا لأصدقائكم الحلوين مثلكم يتابعوا عالم عدنان وحنان. لا تنسوا لايك شير سبسكرايب، تضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. ماما حنان تحبكم كتير كتير. مع السلامة.